Salam البنات جيسبر كاع راكم غاية. الوغ جيتكم اليوم بون نوفيل فيديو. هاد لا فيديو راح تكون الاولى من النوع تاعها في لاشين تاعي اللي راح تكون مشتريات. مي هاد سيت فواسي راح يكونوا مشتريات كتب بور لو بيبي تاعي، ساشون كو هاد لي ليفغ راح يستعملهم بور بلو تار ان شاء الله، ماشي دركا. كاين لي ليفغ اللي راح يبدا بهم من دركا، كاين دي ليفغ اللي راح ندسهم له بور بلو تار ان شاء الله. دونك انايا طحت في واحد لاباج سور انستغرام، راح نخلي لكم لو لين تاعها اون بار دانفو. ني بارتناريا ني ريان دو تو، كيما دائما نقول لكم نبغي نبارطاجي معكم لي بون بلان et les bonnes idées. دونك جيت هكا باش نوري لكم هاد الكتوبه اللي كنت شريتهم عليها. ماشي كامل الكتب اللي راكم تشوفوا فيهم قدامكم شريتهم عليها، كان شريتهم هكا بارسي بارلا اللي تلاقيتهم في طريقي وعجبوني دونك ديتهم. كما قلت لكم البنات هاد الكتوبه دو بليزيور زاج، دونك من 6 موا حتى ل 3 ans حتى بلو تار ان شاء الله. دونك pourquoi pas نبارطاجي معكم ce genre de livre هكا pour avoir des idées. كما تعرفوا البنات مع الوقت هذا تاع الالكترونيكيتو الدراري ما ولاوش يقراو بزاف، اون اديكت تاع لي ليفغ. دونك مدار بيا ولدي اوسي يخرج يبغي لي ليفغ ويبغي لا ليكتور. دونك سون طاردي البنات راح نبدا لكم بلا فيديو، راح نوري لكم لو كونتوني تاع لي ليفغ، ماشي كامل لو كونتوني اللي جاي داخل، الحقوق الطبع بيان سور واحترام دار النشر ايتو. جوست راح نعطيكم لي تيتر و كيلكو كونتوني من الداخل ا بو بري. اذا عقلت راح نعطيكم لي بري، سينون كيما قلت لكم دخلوا هذيك لاب راح تلقاو عندها تو لي بري اون ديتاي و توت لي انفورماسيون اللي تستحقوهم كونسيرنون لاج تاع البيبي اي تو. دونك فوالا سون طاردي راح نبداو. مي ما تنساوش البنات تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكا باه يوصلكم كامل جديد اللي نحطوه. الوغ الحاجه الاولى اللي راح نبداو بها هو هاد الانسترومون xylophone. الوغ هاد الانسترومون البنات كما راكم تشوفوا هنا مكتوب يبدا ا بارتير دو 3 ans. دونك لو بوت تاعه من هاد الانسترومون سي كو البيبي ولا لونفون تاعكم يقدر يتوشي كما مبين هنايا، يقدر يتوشي لي ماتيير سوا الحديد سوا لو بوا، يقدر اوسي يحسن من السمع تاعه ويتعلم لا ميوزيك و اوسي يحسن من النظر تاعه وين يتعلم لي كولور اي تو. ساشون كو هاد لو جوي ولا هاد الانسترومون تقدر تبداو قبل 3 ans، سوف كو لازم البيبي تاعكم يكون سو سورفيون، سيتادير راح تعسوه. دونك كيما نقول انا ولدي نلعب مع هاد لو جو، مي ما نعطيش هو يقضب هاد لي باتون باغ اكزومبل. كما تعرفوا قادر يعمي روحه ولا بعيد الشر. دونك كيفاش يجي لو xylophone؟ يجي كيما هكا داير، فيه بليزيور كولور تاع لاركونسيال قوس قزح ولا فيه كامل لي كولور، ولا ماتير تاعهم سكو جايين حديد ومنها جاي اون بوا. كاين هكا اللي يجي داير وكاين واحد اخر اللي فيه ان ديسان هكا ولا اون فورم هكا تاع ان ديسان انيمي. دونك لو بوت تاعه سي كو تلعبوا مع ولدكم باغ اكزومبل كيما هكا باش يتبع لي كولور، يتبع لو سون اي تو، وهنا راح تحسن ولا تعاون في لي في تاع لو بيبي تاعكم يخرج ان بيبي فاطن. دونك انا توجور نلعب معاه كيما هكا، هو يبغي يموت على هاد لو جو بيسكو يبغي هاد لا ميوزيك تاعو كي نديرها له. فوالا بور xylophone. لو دوزيام جو اللي اختاريته له هو هاد لا تور. فوالا لا بواط تاعها كيفاش تجي لا بواط تاعها اسمها رينبو تاور ولا لا تور تاع لاركونسيال. فوالا كيفاش تجي. كاين اللي تجي اون بوا كيما انا هذه اللي ديتها له اون بوا، كاين اللي تجي اون بلاستيك. انا اختاريت له هذه اون بوا، جو تروف كو تشد في الوقت، فيها كيما قلت لكم لي كولور دو لاركونسيال، وفيها هنايا هادو هكا لي فورم اون بوا دو بليزيور كولور.
وين تقدروا تلعبوا مع لو بيبي تاعكم كيما هكا. في لي بروميير طون بيان سور هو ما راحش يقدر يركبهم وحده، راح نتوما تلعبوا معاه، راح يتبعكم كيفاش تلعبوا بها. انسويت راح يساي افيك لو طون، ماشي تم راح يتعلم يستفهم. افيك لو طون راح يتعلم كيفاش يديرهم من الكبيره حتى للصغيره. دونك انا بديت له هكا كي يكون عندي الوقت بيان سور، دائما جيسي هكا نستفهم قدامه، هو يقعد يشوف بعينيه. ابخي مع الوقت ان شاء الله باذن الله يولي يقدر يركبهم وحده. دونك هذه راني عاقله على لو بري تاعها، خلصتها 90000 كيما قلت لكم. هذه نورمالمون تبدا سي ا بارتير دو 3 زون تاني، مي كيما قلت لكم تقدروا تبداو قبل 3 زون مي سو سورفيونس. دونك نتوما لازم تكونوا قدام لونفون تاعكم هكا باش بعيد الشر ولا ما يديرهاش في فمه ولا يعمي روحه ولا. دونك فوالا بور لو بروميير جوي. فوتو دركا لي ليفر. بور لي ليفر ديت له هاد لا سيري، هي سي اون سيري اللي فيها 7 تاع الكتوبه. انا جبت 6 برك. الوغ كيما راكم تشوفوا لي تيتر سي اون عرب. دونك جبت له هذه يا صغيري الكلب، يا صغيري الارنب، يا صغيري الهر، يا صغيري الدب، يا صغيري العجل، يا صغيري البطريق. الوغ هاد الكتوبه سي تاع دار النشر، دار المجاني. شوفوا كيفاش يجي دايرين، لا كاليتي تاعهم توب دو توب كيما راكم تشوفوا، والغلاف تاعهم يجي اون كارطون دور. فوالا كيفاش يجي الكتاب اون كارطون دور، سي في اكسبري البنات باسكو هنا راح تقراي بور ان بيبي ا بارتير دو 6 موا. تقدري تقراي لو بيبي تاعك. كاين دي فام ولا دي مامو اللي بداو افون 6 موا ونجحت معاهم العمليه. دونك فوالا لي تيتر اللي يجوا فيه، انا عندي كامل هادو لي تيتر صوف هذا اللي ما عنديش، ان شاء الله باذن الله راح نشريه له. دونك كيما قلت لكم هاد لو ليفر سي ان ليفر اون عرب. فوالا كيفاش يجي داير من الداخل، وين راح يحكوا اون هيستوار جينيرالمون اون هيستوار بين بيبي انيمال اي سا مامون. فوالا سي اون عرب، والعربيه تاعهم سهله على الطفل، وين سهل البيبي يفهمها بلوتو ماشي يفهمها، مي كيما نقولوا افيك لو طون يقدر يختزن هذوك الكلمات، بعض الكلمات، وين تشوفوا ان بيبي يخرج عنده ان باجاج لينغويستيك. فوالا كيفاش يجي داير. باغ اكزومبل هذه تاع يا صغيري البطريق، راح نوري لكم يا صغيري الارنب. فوالا كيما راكم تشوفوا فيها دي كولور هكا فيف، وين يقدر البيبي ينتبه هذوك لي كولور سا لاتير، وكيما قلت لكم تحسن من ليفاي تاع البيبي. فوالا هذه يا صغيري الارنب، فيها يا صغيري الكلب تاني في الغوص. شوفوا لي كولور كيفاش شابين. فيها يا صغيري العجل، فيها يا صغيري الدب، فيها اوسي يا صغيري الهر. فوالا قلت لكم هاد لا سيري مانيش عاقله على شحال خلصتها، مي نورمالمون بور ان سول ليفر 25000، ولا ديتو اون سيري جو بونس راح يديروا معاكم في لو بري. لا دوزيام سيري اللي ديتلو هادي تاع اون فرونسي تاع موا بيبي ولا بيبي موا. ديتلو هاد لو بروميير ليفر ميام ميام. دونك وين تقدري تقراي لو بيبي تاعك ا بارتير دو 6 موا، تقدري تقراي له سو جور ديستوار، وين كيما قلت لكم لونفون راح يخزن هذوك باجاج لينغويستيك. دونك فوالا كيفاش يجي لو ليفر من الداخل. كما قلنا هذا لو تيتر تاعو ميام ميام. دونك سا كونسيرن لا نوريتور. فوالا وكما راكم تشوفوا هنا فيه ان فرونسي فاسيل. Non, ça ce n'est pas encore possible. Donc essayez كي تقراو ولدكم تقراو له قراءة معبرة، une lecture expressive هكا باش يحب الكتاب تاعو ولا يتاثر بهذيك لا فاصون دو لا ليكتور، وين تحفزوا البيبي تاعكم باش يولي يبغي لا ليكتور. فوالا فيه اوسي بيبي كاكا، وين الغريان البيبي تاعكم راح يتعلم كومون فير
sa toilette, pipi ou la caca. Avec le temps كيفاش يفوت من la couche, يفوت le pot, ensuite يفوت le siège toilette. Donc voilà. Et le troisième, c'est mon doudou. Voilà, كيفاش يجي داير. وين يهضروا على لو دودو، كاين دي بيبي كي سون اتاشي بزاف لي دودو تاعهم، وكي تجي لا مامون تقلع على هذاك لو دودو ما يبغيش. دونك هذا لو ليفر راح كيفاه تقراي له، راح البيبي تاعك ولا لونفون تاعك افيك لو طون يستوعب باللي هذاك لو دودو تاعه ني با اوسي تري امبورطون، دونك راح يقدر يستغنى عليه. ديت له اوسي هادو سي بور بلو تار بيان سور، ماشي دركا، مي انا عجبوني و بيسكو لا كاليتي تاعهم مليحه، دونك جي بروفيتي ديتهم. جايه اون بواط كيما هكا اون كارطون دو تري بون كاليتي. هذه شريتها على تكنو، وفيها كيما هذه اتعلم الحروف مع الكلمات تاع العربيه. دونك فيه حروف ابجديه كما راكم تشوفوا، فيه حرف الالف هنا اللي يبدا به الانيسيال ارنب، باغ اكزومبل با باخره، تا تلميذ. مين لونفون تاعك يتعلم كلمات جدد مع حروف، تلقايه هكا كي يدخل ليكول يقدر كيما نقولوا il va facilement s'intégrer في لا كلاس تاعه بلا ما يلقى اون ديفيكولتي ولا ما بين التلاميذ. رانا نشوفوا دي زونفون وين يدخلوا ليكول ما يعرف لك حتى حرف واحد. دونك ماذا بكم لي مامون من هذا المنبر نوصي لي مامون يحفزوا ولادهم بسو جور دو جو، يكونوا دي جو ادوكاتيف وين لونفون منها راه يلعب اي اوسي راه يتعلم او ميم طون. كما قلت لكم هادو فيه الحروف مع كلمه بالانيسيال تاع الحرف، اي ديغيغ فيها كلمات واحد اخرين وين الحرف يكون في بدايه الكلمه، في وسط الكلمه، وفي نهايه الكلمه كما راكم تشوفوا. وهنايا مع المد ومع التشكيل. فوالا كيما هنا وسادة، مكوات، دلو. فوالا جي تروفي سا تري امبورطون، دونك قلت بوركوا با نديهم ساشون كي ما لقيتهمش غاليين. هادو كيما قلت لكم ديتهم له تاع العربيه، وديت له اوسي اون فرونسي apprendre les lettres avec les mots. alors ديت له هادو l'alphabet كيما تشوفوا هنايا l'écriture script ومع l'écriture cursive، وهنا l'initial de du mot وين تبدا لا لتر بهذاك لو مو، بلوتو بهذاك لو مو يبدا بهذيك لا لتر. كيما هنا ابي، هنا ليكريتور تاع الكتاب تاع الكراس. الوغ افيك لو طون الغريان راح يتعلم يستوعب. احنا ما نقولش راح يتعلم تمتم، راح يستوعب شغل في راسو في مخو، يولي هكا يخدم في راسو كيفاش هذاك لو مو الحرف جا في بدايه الكلمه، انسويت في الوسط، انسويت على فان كيفاش ننطقوا الكلمات اللي فيهم هذاك الحرف. دونك كيما راكم تشوفوا فيه كامل لي لتر دو الالفابي، ولا كاليتي تاعهم اون كارطون، ولا لي كولور تاعهم فريمون شابين. فوالا سون ترو تاردي في هاد لو جو باسكو مازالت لا فيديو تاعنا طويله. قبل ما تنساوش البنات تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكا باه يوصلكم كامل جديد. فوتو اوسي دوطخ موديل دو ليفر اللي ديتهم من عند لا باج رين بوي. الوغ ديت له هاد سو جور دو ليفر او ميم طون سي ان ليفر تقدروا تحطوه اوسي كوم ديكوراسيون كما راكم تشوفوا. فوالا اوسي تقدروا كيما قلت لكم تخدموه كوم ان ليفر. دونك فوالا سياره الاسعاف، عنده حفاره الارض، عنده شاحنه المزرعه. الوغ فوالا كيفاش يجي الانتيريور تاعهم، وجايين دي ليفر اون كارطون كما راكم تشوفوا باش هنا البيبي تاعكم ما يقدرش يقطعه. كما قلت لكم اون بروميي طون نتوما راح تقراو لهم، ابري كي يكبروا ان شاء الله راح يتعلموا يقراو وحدهم. دونك فوالا كنت شريت له اوسي هاد الثاني تابعه لي ليفر تاع دار المجاني. شريت له زوج من عند سي حفيف، لقيت عنده غير هادو زوج كانوا باقيين له الكتروميناجي، خلصتهم 10000.
من لا سيري تاع تلقين لا دار النشر تلقين. فوالا كيفاش فيهم دي شغل ان فوكابولار بريسي وين غادي نتعلم اسامي تاع الحاجات. باغ اكزومبل ان سيشوار ان اورديناتور. فوالا اسي كيفاش كتعلموا ولادكم de leur montrer كيما نقولوا الحاجه en vrai. par exemple une machine à laver وريها له en photo aussi وريها له en cuisine كي تكون عندك في الدار هكا باش يتعلم فوكابولير تاع صوالح الدار. aussi ديت له les ustensiles de cuisine. voilà تاني en français une casserole une assiette une cuillère. et voilà هادو فرانشمون ماشي غاليين pour les mamans اللي عندهم un petit budget. حاجه كيما هكا تعاون لو بيبي تاعك. كنت ديت له اوسي من عند تكنو هاد لو ليفر اللي عجبني بزاف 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 سورتو بور ان غارسون. سو جور دو ليفر راح ياتيروه بزاف بور لا ليكتور. الوغ ديت له انا هذا كالو ميكسبليك لا فواتور. دونك هو نورمالمون سي اون سيري مي انا لقيت عندهم غير هذا وين لونفون راح يتعلم كامل واش كاين في لا فواتور لو كود دو لا روت اي تو. دونك فوالا كيفاش يجي داير. هاد البنات يتقطع ابخي تصنعوا مجسم تاع لا فواتور. كاين هادي في البلو وكاين وحده في الروج. فوالا كالو ميكسبليك لا فواتور. كالو هو سي ان كوالا. اي فوالا شوفوا لو ديسان تاعه كيفاش يجي داير. جو بونس هادو مرسومين على مان وطابعينهم كيما هكا في لو ليفر. فوالا هنا كما راكم تشوفوا لونفون راح يتعلم المكان تاعه في لا فواتور ما يقعدش يبكي لكم باش يقعد من قداميتو. دونك راح يتعلم بلاصه اللي يقعد فيها في لا فواتور بطريقه سهله بلا ما تزقوا على لونفون تاعكم ميتو. فوالا هذا لو ليفر انا فرانشمون كي شفته عجبني تم رفدته. شريته على تكنو. كنت ديت له اوسي اون سيري تاع اكتشف داخل. الوغ هاد لا سيري البنات فيها بلوزيور تيتر. انا هادو هما بور لانستون لي تيتر اللي ديتهم له. ديت له اكتشف داخل المزرعه. كما قلت لكم هاد لا سيري تاع دار المجاني. فرانشمون هاد الدار المجاني يديروا دي ليفر دو تري تري بون كاليتي وبطريقه كما نقولوا حنا مودرن. دونك شوفوا كيفاش يجوا دايرين طريقه تساعد لونفون تاعكم تاثير لهذيك القراءه. هما الطريقه تاعهم ولا العمليه يخدموا بها هي عمليه النوافذ. الوغ راكي تقراي لونفون تاعك اون ميم طون اي ديكوفر. باغ اكزومبل هنايا خش. الوغ كيس كي ديكوفر على الانتيريور ماعز. دونك يا لي شيفر هنايا اوسي. هنا ماذا تجد في الداخل. الوغ تجد البيض ودجاجه اخرى تبيض بعد. الوغ هكا au fur et à mesure l'enfant il découvre كما قلت لكم ce qu'il y a à l'intérieur du livre. انا j'ai essayé نوع له بين العربيه والفرنسي. فوالا هذا لو بروميير تيتر اللي ديته له. ديت له اكتشف داخل المزرعه. ديت له اكتشف داخل عالم الديناصورات puisque نعرفوا بلي لي غارسون sont attirés par les dinosaures. دونك انا ديت له واحد هكا تاع الديناصورات. فوالا كيفاش يداير. ديت له اوسي اكتشف داخل الفضاء. ديت له اوسي اكتشف داخل الليل. Et le dernier, dites-le, اكتشف داخل الحديقة. Alors, comme qu'il y a plusieurs titres, et je pense que la série qui est en anglais, en français تاني. Je sais pas les boys là عندهم en anglais en français, mais je sais que عندهم en arabe parce que ديتهم عليهم اكتشف داخل الحديقة جاي كيما هاك. Voilà. Et voilà. كنت ديت له aussi من عند سي حفيف تاني. ديت له un livre
un livre illustré فيه des mots à connaître en français وفيهم la traduction تاعهم en arabe. Voilà, فيه plusieurs thèmes, plusieurs titres. Voilà كيفاش يجي داير انا هذا خلصته 80000. دونك كيما قلت لكم فيه plusieurs titres. فوالا كيفاش يجي داير من الداخل. و لو بابي تاعه ثاني مليح هذا pour les grands. دونك ماشي pour les bébés مي تقدروا تستعملوه pour un bébé. باغ اكزومبل تعلموه الكلمات. فيه un sommaire mais تلقاو plusieurs titres: ma famille, mon corps, les animaux sauvages, les animaux aquatiques, à la ferme, les oiseaux. Voilà كيفاش يجي le livre à l'intérieur. كما قلت لكم فيه pour chaque page فيه un thème, un titre. Dans un safari راح تلقاو tout ce qui concerne le safari. تلقاو كاع الادوات اللي نستعملوهم ولا اللي نلقاهم في le safari. هنا par exemple outils de communication. هنا اشكال والوان من لونفو راح يتعلم الاشكال وراح يتعلم الالوان اوسي كما هنا فضي ارجون اورانج برتقالي. اي فوالا تلقاو فيه plusieurs titres. هذا لو ليفر il englobe كامل هادو لي ليفر اللي وريتهم لكم. ما قدرتش تشري ولدك هادو كامل لي ليفر تقدر تشري له هذا وفيه كامل لو فوكابولير فيه كامل لي تيتر. هذا فرانشمون كي ديته فرحت به بزاف باسكو فيه كيما قلت لكم فيه 10 تاع الكتوبه ولا اوليو لي تشري له ان ليفر كولور ان ليفر كيما نقولوا حنايا ان ليفر بور لي كولور ان ليفر بور الاشكال اي تو تقدر تشري له كتاب كيما هكا وين يلونغلوب لو تو. كنت ديت له بلوتو هذا رسلته لي كوم ان كادو لا باج تاع ريمبوي كي شريت عليها بليزيور ليفر دارت لي هذا دون لو كولي. فوالا لا كو دو بون. هذه سي اون هيستوار من نحكوا فيها كيما نقولوا ليغويزم الانانيه تاع لو بون كيفاش كان عاجبه الشكل تاعو اي تو يتباهى على لي زوتر زانيمو وين صرا طارت له هذيك لا كو تاعه ورجع مدلول كيما نقولوا. فيه بليزيور تيتر. راكم تشوفوا بلي انا قريت ليستوار وقريتها بور لو بيبي تاعي تاني باسكو سي اون هيستوار وين تقدري تقرايها له ا بارتير دو 6 موا و ابري افيك لو طون غريان يولي يقراها وحده كي يتعلم يقرا بيان سور. فيها كيما قلت لكم dans la même collection فيها هادي la ruse du renard فيها l'histoire du chien فيها le frère généreux فيها plusieurs titres et je trouve que هاد la série les top. منها يتعلم الغريان الاخلاق منها يتعلم plusieurs choses. دونك انا ان شاء الله باذن الله راح نسي كيفاش نلملو كامل لا كوليكسيون. كنت شريت له اوسي من عند تكنو هذا مصور الصغار وسائل النقل. عندهم دوطخ تيتر اللي هما هادو عناوين السلسله السماء وسائل النقل اللي وريته لكم الحواس الخمس البحر حيوانات المزرعه والجسم. انا ديت له هذا وسائل النقل. انصحكم تشروها الا بغيتو تشرو هاد لو ليف تشروها عند ريمبوي باسكو يبيعوه موان شير على تكنو. فوالا يهضروا فيها على وسائل النقل كما هنا الدراجه الهوائيه الدراجه الناريه السياره ايتترا. كنت ديت له اوسي هذا احب محيطي. ديت له نورمالمون دو تيتر احب محيطي جا مون انتوراج احب ابي وراح نزيد نكمل له السلسله وين فيها لونفون يتعلم دير جام باغ اكزومبل جام مون بابا احب ابي. C'est une histoire à la fois en français et en arabe وين الغريان يتعلم فيها لو فرونسي et l'arabe بطريقه سهله كما دائما ينصحوا لي بسيكولوج اي تو فونيس تختاروا دي ليفر يكون فيهم ليماج كبيره وليكريتور اون سول فراز بخط كبير pour attirer l'enfant la lecture. باش تاني الغريان كما نعرفوا حنا انا كنا دي زونفون نعرفوها دائما اوني اتيري بالليماج قبل لو تكست. دونك اسيي دو شوازير دي ليفر اللي تكون فيهم ليماج كبيره.
فوالا هذه فيها بليزيور تيتر ان شاء الله. تاني اوسي راح نشيلو كامل لي تيتر. فيها احب امي، احب جدي، جدتي، معلمتي، مدرستي، بيتي، اصدقائي، محيطي. هادو ماشي غالبين البنات، يا ربي يديروا 15000. ديت له اوسي هذا غضب الالوان. هذا جو سوي طومبي اموروز بهذا لو ليفر. علاش؟ باسكو سي ان ليفر à la fois éducatif ومنها اوسي وين تحكي له ليستوار بطريقه كما نقولوا حنا سلسه، وين الغريان راح يتعلم طريقه من طرق التربيه بطريقه سهله كما قلنا. هذا غضب الالوان. كما نعرفوا كامل لي زونفون يبغوا يخنشوا في الحيطيتو. هذا سي ان ليفر اللي راح تفهمي له بطريقه سلسه كيفاش ما يديرش بلي هذاك العمل اللي راه يدير فيه سي با بيان كما نقولوا. دونك راح يحكوا ليستوار تاع غضب الالوان، كيفاش الالوان كما نقولوا حنا زحفت من هذا عمر اللي في القصه، وكيفاش كانت الطريقه تاعها تاع التعامل معاه باش يحسن من التعامل تاعو مع الالوان. فوالا وهذا لو ليفر شريتو تاني على ريمبوي باردون، وخلصته 10000 سي جو مو سوفيان. كنت شريت له اوسي هذا من عند تكنو او ريفوار تيتين. هذا فيه بليزيور تيتر تاني سي ا بارتير دو 2 ans، وين الغريان كاين دي زونفون لي اتاشي بزاف لا تيتين تاعهم، حتى تقرا له ليستوار وتقدر لونفون يستوعب مع الوقت كيفاش يستغنى على لا سوسات تاعه. وهنايا في لا بروميير باج دايرين لكم هكا دي ستيكرز تقدروا تقلعوهم ولونفون يلصقهم في ليستوار. او ميم طون راه كي تقراي له او ميم طون راه يلصق. فوالا تاني يقدر يلون فيه. فوالا كيفاش يجي داير. تاني الالوان تاعو باهيه. كنت اوسي ديت له من عند السي حفيف هاد ليستوار تاع لو بواسون ماجيك. تاني خلصتها 25000. فوالا سي اون كورت هيستوار مي تاني عندها جانب ولا عندها كما نقولوا جانب تربوي. انا دائما نميل هاد سو جور ديستوار اللي يكون عندهم جانب تربوي، ماشي غير يحكي باش يحكي مي او ميم طون راه الغريان كما نقولوا حنا يستمتع او ميم طون راه يتعلم. فوالا هذا تاني لو ليفر تاني شباب بزاف. ومن عند ريمبوي ديت له هذا كتابي الاول عن الفضاء. هذا لو ليفر تاني عجبني بزاف من دار العزه للكتاب. بوغ لي بري تو قلت لكم البنات تلقاو كامل عندهم لي بري في لاباج تاعهم انستغرام. فيه بليزيور تيتر. فوالا كيفاش يجي داير. ليلى مزينه بالنجوم. فوالا الانتيريور تاعه ابوبري كيفاش يجي داير. يهضروا على واش كامل نلقاو في الفضاء. هذا بوغ ان انفون ا بارتير دو 3 ans 2 ans تقدروا تقراوه لونفون تاعكم et même avant pourquoi pas. وديت له aussi هاد لي دو ليفر. هادو لي دو ليفر تاني عجبوني بزاف البنات. هاد لي دو ليفر لي بيبي دو لا فيرم. جاي كيما هكا لا كولور تاعه. بيبي تاعي من يشوف هاد لو ليفر يروح تمتم يجبده باسكو هاد لو جون لا كولور تاعه جايه اتيرونت بالبزاف. و جي كونستاتي بلي البيبي تاعي يبغي لو جون بالبزاف. دونك غير يشوف هذا لو ليفر يروح برخف يجبده ويبغي يحله الوغ كو زعما ما راحش يفهم سي كوا ان ليفر اي تو. مي كيما قلت لكم افيك لو طون بيبي يبدا يبغي القراءه كي تحبي له الكتاب يولي يبغي لا ليكتور. كي تقربي له الكتاب يولي يبغي لا ليكتور بالبزاف. الوغ كيما لو بروميير تيتر هو لي بيبي دو لا فيرم يجي ان تيتر بلوتو لو ليفر كيما هاك محلول هنايا وفيه بليزيور تيتر كيما راكم تشوفوا وين يحكوا ليستوار دي بيبي زانيمو. فوالا كيفاش يجي داير سي ا بو بري. وهذا فرانشمون لا كاليتي تاعه تاني هايله بزاف. يجي اون كارطون باش البيبي ما يقدرش يقطعه.
اي فوالا كيفاش يجي داير. هذا خلصته 75000 من عند رينبوي. شوفوا هنايا انا عجبني بزاف هكا على الجناب، تسمى لي ديتاي تاعه هايلين بزاف. اي لو دوزيام جاي توا اي موا في البلون. تاني استوار ا بارطاجي. شوف كيفاش يجي داير من على الجنب. انا هذا ديجا بديت نقراه له ويبغيه بزاف، سورتو كي نبدا هكا نقرا له ليستوار افيك اون ليكتور اكسبريسيف هكا ينتبه معايا. كيما قلت لكم فيه بليزيور تيتر توا اي موا، وين يحكوا ليستوار بين ان بيبي انيمال مع sa maman à chaque fois avec la maman, avec le grand-père pardon, avec la grand-mère, le frère, le papa. Et voilà كيفاش يجي داير à l'intérieur. هذا تاني خلصته 75000. Photo le dernier livre et c'était vraiment le coup de cœur هذا وين vraiment درت لاشين كيما نقولوا باش شريت هذا لو ليفر. درت لاشين عند رينبوي باش قدرت نشريه باسكو لقيته في ان اوتر سيت ما لقيته بان بري غالي شويه. الوغ جو مي سوي ديت كو نصبر ونشريه عند رينبوي. شريته عند رينبوي. شوف كيفاش يجي داير فريمون il est énorme هذا لو ليفر. كيما سماتها هي الادمين تاع رينبوي سماتو الكتاب العملاق ولا اطلس العملاق. فريمون جاي عملاق فيه ان غران تيتر اطلسي مصور الحيوانات، فيه لي زانيمو. هنايا راح تفهموا لو برينسيپ كيفاش جاي من الداخل. فوالا فيه في كل باج راح تلقاو قاره كيما هنايا قاره اسيا مع لي زانيمو اللي كاينين في قاره اسيا. هنا قاره افريقيا مع لي زانيمو كامل اللي كاين في قاره افريقيا. اي فوالا ما فيش بزاف لي باج بيسكو كاين 5 قارات دونك راح تلقاو 5 قارات فيها الانتيريور. اي اون ديرني كامل في انتاركتيكا تاني وفيه اوقيانوسيا. اون ديرني تاني راح تلقاو اون باج سبيسيال بور لي زوتوكولون وين يقدر لونفون تاعكم يقلع هادو لي زانيمو اللي هنايا. راح يقدر يقلعهم. راح يقدر يقلعهم ويلصقهم في هاد لي زوندوا هنايا. اتوندي فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا كاين دي زانيمو هنايا وين ماشي كاين الصوره تاعهم مي كاين الاسم. دونك بيبي تاعكم راح يحوس ولا لونفون تاعكم راح يحوس هنايا وراح يسي ماتشي مع هاد الصوره وانسويت يلصقها اذا كانت جوست وفي المكان المناسب. فوالا هذا لو ليفر كيفاش يجي داير. شوفوا هنايا البنات هم كاتبين كامل المعلومات. فيه اكثر من 300 صوره للثدييات والحشرات والقشريات تسمى كامل الحيوانات. نقولوا حنا الحيوانات الطائره الزاحفه. فوالا وانا جي اسيي يعني اشاك فوا ندير له دي زانيمو كيما هكا. هادو راهم ينباعوا باكي كاين تاع 25 كاين تاع 30000 كاين حتى 75. انا كنت شريت له كلكو زانيمو اللي باش نهار ان شاء الله باذن الله كي نبداو نستعملوا هذا الكتاب دونك راح ينسي نطابق له مع هاد الحيوانات. معناها راح يقرا راح يشوف او ميم طون راح يسيي كيفاش يطابق الحيوانات ويقلبهم. دونك انا شريت له هذا البروميير باكي اللي فيه لي زانيمو سوفاج. فيه الزرافه، فيه الدب، حمار الوحشي، غزاله، الاسد، وفيه كي يقولوا له هذا نسيت كيفاش سموه بالعربيه. وهذا لو دوزيام باكي فيه لي ديناصور انواع كامل تاع لي ديناصور. فوالا فيه كامل هنا لي ديناصور. هذا تاع الحشرات. فوالا كامل الحشرات. فيه كوكسينال، فيه البابيون، فيه حتى الدبانه، وفيه العقرب. وهذا لو ديرني باكي فيه لي زانيمو دوميستيك ولا لي زانيمو دو لا فيرم. فيه البقره، الطور، فيه الماعز، فيه تاني هنايا بقره. هذه وقيله تاني نو هذه ماشي بقره، هذا الثور وقيله. وهذا الكبش، الحصان، وفيه الكلب.
هادو لي زانيمو دو لا فيرم. دونك فوالا البنات، كانت هاد الفيديو تاعنا لنهار اليوم. جيسبر تكون عجبتكم. كيما شفتوا هادو كيما دائما نقول لكم، ولا كيما قلت لكم، هاد لي ليفر ما راحش نقراهم له كامل او ميم طون. ديتهم خطفتهم بيسكو جيتي انتريسي بهم، مي افيك لو طون راح اشاك فوا نجبد له ان ليفر. انا بديت له بهادو تاع ياسر الهير، بديت له بهادو تاني، هادو تاع ابارتير دو 6 موا. بديت له اوسي كيما قلت لكم هادو تاع 3 اي موا. هكا دي زيستوار اللي نقراهم له باش نولف في البيبي تاعي لا ليكتور، وباش يولف لا ماتيير تاع لو ليفر سورتو، باش نسيو نبعدو على الالكترونيك، هذاك تليفون بورتابل لا تيلي تو. ان شاء الله يكونوا لي زونفون تاعنا من الاوائل في لا ليكتور ان شاء الله. تهلاو في روحكم البنات، على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.